اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عني يا غفور. سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه إن الله لا يخلف الميعاد. ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم.